السلام عليكم، كيف حالكم؟ فيديو جديد اليوم. الفيديو ذي حيكون أهم فيديو منزله. اليوم درجة حرارة وصلت 40 و41. فأغلب المربين الحمام أكيد مربين طيور وعارفين كويس أن درجة حرارة ذي هي سبب جفاف وإجهاد حراري للطير، خصوصا الطيور الموجودة عندنا في الأجواء ذي. في أوقات يجي من مسافات بعيدة يبي المكان فيه مية، يعني ما يلقانش في مية. ففيديو اليوم حنشرحه لكم في طريقة جميلة والله سريعة نجربها حندورها مع بعضنا، وننصحكم انكم تدوروها، منها حسنات ومنها تساعدوا الطيور انهم يصير لهم جفاف ويستمرن في العيش طبيعي. يعني حاول انك تساعدنا بأي طريقة، خصوصا انك توفر المية في المزرعة. يعني سبيل المثال جو في داخل النياب مية هنا ومية هنا ومية هنا، تخلي في كل مكان فيه مية. حندور لكم طريقة شربات ممكن تخسر في طريقتين. حندور لكم واحدة من الطريقات السريعة. تابع الفيديو قبل ما نبدأ الفيديو، لايك واشتراك في القناة يبارك فيكم. قريب نوصل 30,000 مشترك بفضل الله وفضلكم، مشكورين على دعمكم. كلمة طيبة في التعليقات، ان شاء الله الفيديو يكون مفيد لكم. ويا ريت كل مربي يدير الطريقة هذه. حتى عندك بلكوني، عندك روشن، ضيف فيه عن شيشة مية فقط، انا لا غير. ليه حندور شربات مع بعضنا. تفرجوا على الفيديو كامل، اللايك قبل ما تبدأ، اشتراك وتعليق القناة، وان شاء الله يعجبكم الفيديو.